وإن المَيّة بدأت تفور شوية، وده بسبب إن في فقاعات هوا كانت جوه السيستم وبدأت تطلع، وتاني حاجة إن الحرارة كانت بتعلى بسرعة، بس فعلًا الصوت كان جامد جدًا. والموتوسيكل شغال من غير ولا غلطة، وصل لدرجة حرارة التشغيل وكل حاجة شغالة تمام، واللمبة المنورة في الداشبورد غالبا بسبب حساس الأوتو اللي فصل. بدأ يركب الشاسيه الخارجي من ناحية اليمين، شكل الموتوسيكل كان خرافي خصوصا مع اللون الأخضر اللي لسه جديد. ركب الكفر السفلي وجوانب الفيرنج وكام قطعة تانية، وكده تقريبا الناحية اليمين بقت خلصانة، بس لسه الجزء اللي حوالين التانك والكرسي متسابين مؤقتا عشان في شغل تاني لازم يتعمل في الناحية الشمال.